السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب المرحلة الثانية فرع الهندسة الصناعية. عنوان محاضرتنا لهذا اليوم The need of human factors into account، وهي أخذ بنظر الاعتبار أو بالحسابات العوامل التي تخص العنصر البشري. لقد تم التعرف بالمحاضرة السابقة على مفهوم الهندسة البشرية، وذكرنا أنه هو علم يختص بدراسة العوامل والجوانب التي تحيط بالعنصر البشري أو كادر العمل، واللي تدرس كافة المؤثرات الخارجية والداخلية في بيئة العمل وتأثيرها على أدائه. وقد تم التعرف على عناصر اللي تخص الجوب والسيستم والأورجنايزيشن. أما في هذه المحاضرة سوف يتم التعرف على ونركز على العوامل الأكثر ارتباط بالفكر والذهن والحركات الشخص العامل أو كادر العمل. Forms of human factors، أقسام أو أشكال العوامل البشرية تقسم إلى 4 عوامل. number 1 anthropometric، ergonomic، وعندنا الفسيولوجيكال، وعندنا السايكولوجيكال. number 1 anthropometric human interaction in static sense dimension of body. العنصر الأول هو له علاقة بإنتراكشن، تجاوب أو تفاعل أو التواصل في يعني بالنسبة لمكان العمل أو بيئة عمل ساكنة إلها علاقة أو ثابتة، وإلها علاقة بالأبعاد الجسمية أو نقول حجم جسم الإنسان. ergonomics الهندسة البشرية human interaction in dynamic cells repetitive tasks، وهي التفاعل أو التجاوب بين العنصر البشري في بيئة حركية تتطلب إلى حركة وتكرار المهام. physiological وهي العوامل الوظيفية تتضمن human interaction with body characteristics، وهي تتضمن تفاعل الإنسان وردود الأفعال مع معايير الجسم والعوامل اللي تؤثر عليه. والسايكولوجيكال العوامل النفسية human interaction with mental activities، وهي تفاعل الإنسان أو ردود أفعاله بما بكل فعل رد فعل مع الفعاليات أو الأنشطة الذهنية أو الفكرية. Human anthropometry، a branch of engineering psychology concerned with the measurement of the physical structure of the body including. إذن هي فرع من فروع الهندسة اللي نسميها الهندسة السيكولوجية أو النفسية، اللي إلها علاقة وارتباط بقياس التركيب الفيزيائي أو الأبعاد الخارجية لأجزاء أو أعضاء الجسم، واللي تتضمن height الارتفاع standing and sitting الارتفاع عند الوقوف وعند الجلوس، shoulder height عرض الأكتاف، back height ارتفاع الظهر، chest depth وعمق القفص الصدري، foot and hand length وطول القدم والذراع، foot and hand length وطول القدم والذراع، knee angle وزاوية الركبة. These measurements are applied to design of work areas to determine normal and maximum reaching distances, tool and desk height and arrangement. طبعا هذه القياسات أو المعايير أو العوامل التي يتم أخذها بنظر الاعتبار تتعلق بكيفية الجلوس أو الحركة داخل بيئة العمل، والتي يمكن من خلالها إجراء تصاميم مريحة إلى التيبل المنضدة التي يتم الجلوس عليها، أو إلى التشيرز المقعد أو الكرسي اللي يتم الجلوس عليه بطريقة مريحة حتى لا تسبب إجهاد زائد يؤدي إلى آلام وإلى عدم راحة وبذل جهد إضافي للوصول إلى الهدف المطلوب أو الحالة المريحة بالعمل. كما موضح بالشكل الأدنى إنه العوامل اللي تم التحدث عليها knee height، إن الشولدر الارتفاع، قلنا انحناء
طول الظهر، انحناءه، وأبعاد الذراع وأبعاد القدم مقارنة بأبعاد المنضدة التي يتم الجلوس عليها. أي أن تصميم المنضدة والكرسي كان بالأساس اعتمادا على أبعاد الأعضاء والمكونات الجسم البشري. Number 2. Ergonomics, human interaction in dynamic sense repetitive tasks. The three aspects of ergonomic factor: safety, comfort, and efficiency. إذا مفهوم الهندسة البشرية هو له علاقة بردود الأفعال أو التجاوب في بيئة عمل تتطلب حركة وتكرار مهام وفعاليات بشكل دائمي أو يومي حسب شكل العمل أو النظام. والعوامل أو المظاهر المهمة هي تتضمن توفير السيفتي الأمان والسلامة، comfort الراحة، and efficiency وهي الكفاءة في أداء العمل. Number 2. Importance when the human is involved with the machine in a dynamic sense. طبعا هاي إلها أهمية متى ما كان هنالك عمل داخل ورشة عمل تتطلب التعامل مع ماكينة في بيئة حركية أو ديناميكية. A human is required to exert a force or perhaps apply work to the machine. نحتاج الطاقة البشرية أو العنصر البشري من أجل بذل القوة اللي نحتاجها لإنجاز العمل المكون له عن طريق استخدام الماكينة. The effective operation of machine over a long period of time will depend upon the matching of requirement to human capability. إذن كفاءة إنجاز العملية التشغيلية على الماكينة لفترات طويلة ولأوقات طويلة تعتمد بالأساس على التوائم أو التلائم بين احتياجات وإمكانية العنصر البشري وقابليته في إنجاز ذلك العمل. Physiological factors العوامل الوظيفية. Factors dealing with the human sensations. These involve the neurological, muscular, physiological factors dealing with the human sensations. These involve the neurological, muscular, respiratory, vascular, and sensory systems. طبعا تتعلق لها علاقة بالفعاليات النيورولوجيكال العصبية، مسكولار العضلية، وريسبيرتوري التنفسية، وفاسكولار الأوعية الدموية، and sensory systems والأنظمة التحسس. They can be grouped according to the response to the various inputs such as وممكن أن تكون مصنفة أو تجميعها ضمن مدخلات مختلفة تتضمن visual النظري أو البصري، auditory التصرف أو السلوك، tactile sense of touch اللي هو التحسس عن طريق اللمس، وkinesthetic detecting body position التي تجي الكشف الحركي، وتيست سنسز وعندنا التحسس بطريقة التحسس بالتيست التذوق وانفيرومنت العوامل البيئية المحاطة. Psychological factors العوامل التي تسمى بالعوامل النفسية psychological نفسية. They are concerned with the mental activity of the human during the use of the product. وهي مجموعة من العوامل التي تتعلق بالفعاليات الذهنية أو العقلية خلال أو أثناء عمل العنصر البشري وتعامله مع المنتجات. Involves interpretation of information وهي ترجمة أو تلقي المعلومات. Motivation and fatigue الدافع والتصرف اتجاه المعلومات التي تم تلقيها سواء كان الدافع إيجابي أو سلبي. Decision making عملية اتخاذ القرار بعد تحليل المعلومات الواردة إلى الدماغ والتفكير
استعمال العمليات الذهنية والمنطقية للوصول إلى قرار محدد. Aesthetics philosophy of art وفلسفة الشخص وشخصيته وطريقة تفكيره وأسلوبه باتخاذ القرار. الثير بلاكس هي شنو؟ عبارة عن مجموعة من الرموز تستخدم لتعريف العمليات في النظام الهندسة البشرية، ولكل رمز أو لكل لكل رمز هو إلى فد لون معين وإلى فد وظيفة معينة. Their blocks are 18 kind of elemental motion. هي 18 نوع من العناصر الحركية. Used in the study of motion economy in the workplace. يتم استخدامها والتعرف عليها داخل ورشة العمل. A workplace task is analyzed by recording each of the red flags needed for a process. ويتم خلال ورشة العمل تعليم أو تمييز كل عملية عن طريق الرمز من هذه الرموز. With the result used for optimization of manual lab hour by eliminating unneeded movement. وعن طريق تحويل الفعاليات والعمليات إلى مجموعة من الرموز والمصطلحات يتم إلغاء أو التخلص من العمليات غير المجدية أو النافعة. طبعا كما نلاحظ هنا ال 18 رمز اللي ذكرناها هي موجودة، إنه الرمز ومختصر الرمز وما يقابله العملية. فنلاحظ الرمز الأول simple، وعندنا name of simple اسم الرمز، وعندي المختصر مالته. بالنسبة لرمز العين هي عملية بحث، يتم البحث عن طريق البصر أو النظر واختصاره SH. عندنا بالنسبة للفايند اللي تلاحظون شكل العين هنا إلى جهة اليمين هنا بالسنتر، أي تم الحصول أو وجد الشيء اللي تم البحث عنه، أي تم كأنما الوصول إلى نتيجة معينة في F. وعندنا ST سهم select، وعندنا الرمز إبراز اللي هي التقاط، وعندنا TL اللي هي transport loaded وهي transport نقل أو تغيير موقع الأحمال. وعندنا position الموقع، وعندنا sample عملية تجميع أي sample، وعندنا use استخدام، وعندنا this sample هي عملية تكثيف النظام المجمع، وعندنا I inspect فحص، وعندنا PP reposition إعادة تعيين أو إعادة تثبيت، RL هي release load عملية تحقيق أو تنفيذ الحمل أو العمل أو المهمة. TL transport entity هي تفريغ أو إخلاء العمليات اللي تم إنجازها. وعندنا rest for overcoming fatigue، وعندنا هنا تمثل راحة بعد الإجهاد أو الأعمال الصعبة أو المتعبة. plan خطة hold رفع. unavoidable delay هو تأخير لا يمكن تجاوزه أو لا يمكن تجنبه. avoidable delay وهو التأخير المتحقق أو الحاصل بسبب ما. plan الخطة، وhold هو رفع لجزء ما أو رفع لمكونها.